والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أبركم بدا نحو المرابيع يا الماء فأغني لا إله إلا الله محمد رسول الله لما تابي ونويك إذ تعصبابة ورقراك دم إنساءة الحي أجاول لا إله إلا الله محمد رسول الله تذكرت أيام الصبا ويا قد مضى ولم يوك إلا لوعت وتوجع لا إله إلا الله محمد رسول الله ساق الله أرضا بالمدينة إنها محاط رحال في خربي يرقع لا إله إلا الله محمد رسول الله يا روح حبيب الله وهو أمين ديار بها تلف المرافق أجمع لا إله إلا الله محمد رسول الله ديار لمهم الفؤاد بحبه وتذكاره إلى القلب مرأم ومرتأ لا إله إلا الله محمد رسول الله ديار لعلى الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع لا إله إلا الله محمد رسول الله وأكرمه النفس وصيرا ونسبة وعلما وأدبا وأتقى وأخشى لا إله إلا الله محمد رسول فقد كان خير الخلق فخما مفخما وزاهيبة والمشي فيه تقلع لا إله إلا الله محمد رسول الله وأزهار لون أدأج العين تزدري بعين مهوت في الخميلات ترتع لا إله إلا الله محمد رسول الله وأنجال عين أهدب شف واسع جبين رسول الله والخلق أوسع لا إله إلا الله محمد رسول الله أسجد وأبنى وجوده مدور ولحياته كذا وصدر موسع لا إله إلا الله محمد رسول الله ومنكبه عظيم به وإظامه بخام ورب القد إله المربع لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا أبود عبل وعبل زراؤه مرحب راحة والأنوار تصنع لا إله إلا الله محمد رسول الله وسائل أطراف وغير مشظب عظيم كراديس من الخلق أربع لا إله إلا الله محمد رسول الله وأشناب فقره يبسم ينجلي كهب قمام أو من البرق الماء لا إله إلا الله محمد رسول الله وهاماته أزمى لشعر ترجل وخافض طرف ساكت ويخشى لا إله إلا الله محمد رسول الله وأحضانه موصولة بتفكر وإنقاذ قال الفصل والحاق لا إله إلا الله محمد رسول الله وينظر الله وللأرض غالبا يسوق صحابا والملائك تتبع لا إله إلا الله محمد رسول الله وجد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع لا إله إلا الله محمد رسول الله وكاللؤلؤ
المكنون والمسك أرقوب مثل رسول الله لم يعظ مجمعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأحلام خلق الله عدال خلقه من الناس أصخب من الناس أشجأ. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويقدوم للأهلين يقصيكون عليه ويركع طوبا وللحم يقطعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشد حياء وياتي لمن دعا ويقضاه للمولى وللحق يرجع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلبه بغالب الوقت يشبع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الرجل يتكلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويمزاه أحيانا يولب مرة وما هاب ملكا قد طوب الشان وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما حقر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليه صلاة الله ما ضر شارب وغنت همامات على الغصن ترجع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما رد ضيم الدار عن ساحة الذي يزخرق أمداحا ويشد ويصدع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وآل وأصحاب مدى قول شيك أبركم بدا نحو المرابع يلمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وسكت بماهي الكبر أحمد حاشر محمد المختار خير المعاشر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد المامود لها وإنني علىه بهما التفى وقال أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتى أكبا نورا سراجا ورمى رسولا أمينا في خفي وظهير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتى شاهدا أبدى الإله مبشرا بشيرا نظيرا للبقاة الجماهير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتى وأمي إلى الله داعيا رسولا حبا ما لم يجي بالدفاتر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أباني المقفى المصطفى البدر نيمة شفيع البرايا في الخطوب الدوائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لك الله لا أنفك أشدو بذكره هو العروة الوثقى وتلك زخائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نبي كريم رحمة وراحة مقيم مبين ذو الأولى والمفاخر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وحيد كريم متقي وراحة
مصلح إمام رعوف مجتبى وناصري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أفاني ياسين مقيم مطهر وسيدنا الهادي المنيل البشيري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا قائد القر المهيمن صادقا حبيبا شهيدا منذرا بالخسائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لترحم خديما طارعا طل سعيه أبا القاسم المنصور يا خير حاضري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لأنك يا مصدوق خير مشفع له رتبة فوق السرات الأخير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رأيتك على للوسيلات ساقيا لدى الحوض سلطانا ليوم وآخر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أسائل ربا جل تبريج قربتي بيمن رسول الله أعظم جابر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عميد الله تاج وخوف وخادم مقدس سر راكبا بالمظاهر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. مقاف له لأنان باده راوات له خاتم أرجو به كل فاكر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. مقاف له نعلان باده راوات له خاتم أرجو به كل فاكر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هدًا خاتما ذا عزة ومكانة توكل حقهم يا ذا البصائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نحى الله من ينهو محبا شبابة ويرحم صبا يوم بل وسرائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لأهل الهدى ناج قويم وإنني درجت عليه للوقوت الأواخر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. على المصطفى المختار أذكى صلاتي صلاة بها تمحى جميع كبائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لأسعد في الدنيا والأخرى وأرتقي إلى ذروة تعدادها بالخناصر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. مكين لدى الرحمن ذي العرش دائما ولي ولنصل دان كل الأشاعر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يسوس بلاد الله أمري يا هاديا بهدي كتاب أو بزجر زواجر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نصلي على الهادي نروم من له عليه سلام وإندي زكائر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. البارية صليا على سيد الأكوان وارحم تنافسي محمدنا والفاتح المتحقق علي لما أغلق كتاب المتلمس وهو كاتم الرسل أعتوا سبقوا له وناصر ذاك لاقي بالحق مكبسي وهدي إلى خير صراط صراطك جل المستقيم نهجي غير مدلس وهدي إلى خير صراط صراطك جل المستقيم نهجي غير مدلس
مع الآلهة كالقدر قدر نبينا ومجداره الآل العظيم تأصصي صماني رماني والآمن به الفوز وهو مركزي مضران الهمز واللمز أحاط بسر الحق أي إحاطتي بكل فهوم والماني وكل كنز فنور به الأنوار في الكون كله وآدم من ذا النور بنى له الرمز متى سطع البرق الوامض محمد تجلى المزون الرده واستوطن العز تعرض للسيف البحر وقد ملا كذاك الأواني عند زعمنا الفوز وكلم عن نور المحيط لكوننا بكل مكان موجود وما أضو فعينك عين الحق أرش حقيقة به يجتلى الإرفان والسر والميزون كيف نستمع عين المعارف آمدي فيا ويح من أصاه يا ويح من يبزو صراط إلى رب الباريات من يحين يكيب وينهنا والكذ والبزو كما لؤتدى لله ويجاجا يشينهم وطلعت وجه الحاج والبيض والكنز إفاضته منه إليه وإنه لسر لدى للحقائق واللغز وصلى عليه منه بدءا وما تما صلاة بها لا ضرا للمض والحمد لا إله إلا الله تجاني ولي الله لا إله إلا الله تجاني ولي الله لا تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها خطوب بالكرامات لا إله إلا الله تجاني ولي الله لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب الخطوب فريدا في المقامات لا إله إلا الله تجاني ولي الله كتم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات لا إله إلا الله تجاني ولي الله لذاك همت غراما من مودته تعتادني ظفرات كل أوقاتي لا إله إلا الله تجاني ولي الله قسمت بالطور أن الشيخ حملني ما دك دور به وقت المناجات لا إله إلا الله تجاني ولي الله خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وولا أصل للوجود لا إله إلا الله تجاني ولي الله خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وولا أصل للوجود لا إله إلا الله تجاني ولي الله مبرق البرق مرعاة الرقود ومن طهر المزون ومن قاس البريات لا إله إلا الله تجاني ولي الله تلك المكارم لا قبان من لبنين تلك الوراثة من أعلى الأرومات لا إله إلا الله تجاني ولي الله هذا ابن فاطمة فرع النبوة هذا أحمد الختم موت للمقامات لا إله إلا الله تجاني ولي الله هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات لا إله إلا الله تجاني ولي الله أزكى صلاة وتسليم على سندي والآل والصحب شعب للخليقات لا إله إلا الله تجاني ولي الله الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مطاف الحج والمؤتمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مطاف الحج والمؤتمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مطاف الحج والمؤتمر وفي مقامه وفي مروته وفي الصفا وفي استلام الحجر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مطاف الحج والمؤتمر والمشار الحرام في ليله وفي منى أيام رمي الجمار
سمر وفي المدينة وأرجائها فذي الحليفة فبدر قمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر وشيخ إبراهيم أيضا قمر في مصر والشام ومن أخر يقيم أو يمر نور الهدى حيث أقام الشيخ أو حيث مر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر يكفي سؤال البدو من نوره ومنه يكتبس أهل الحضر وجوده شغر مذر في الورى يكاد فيهم عائلا لا يزر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر وإلمه أيضا شغر فيهم مذر كما الجود شغر أو مذر وإن يكن فيهم خطيبا يقول ما يمجي للتبرى ويزد الرر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر من خطاب في القلب واللهجة ما لا تولي جهيدا بالإبر في دعوة إلى سبيل الهدى يدي بها الله قلوب البشر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر في دعوة إلى سبيل الهدى يدي بها الله قلوب البشر لا يسمع الشيطان إلقاها إلا أدبر وولى وفر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر توجه الجموع تلقى أحا عفوا وتنساق إليها الزمر تسقي إليها شذرة شذرة تشنف الأذان تلك الشذرة الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر وحظ صواعها وقرائها نور البصيرة ونور البصر فيصبح الفاجر من قبلها برا وينسي البر يلقى الأبر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر يا وارثا في الكون من ربه عمر وفي البر علي ينفبر يا سالك الطرق التي ينتهي منه إلى عين اليقين السفر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر فمر في طريقه بالذي مر به أبرارها فأبر يا مرشدا قد أوين النق في إرشاده وصح فيه الخبر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر يا بجة الأصل الذي زانه أسان ما كان زان نوم شجر يا حاتم النكاد من جوده نلكب الدائي رش الحجر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر يا من عطاياه وعلاؤه نوي بها فينا ليالي السمر ويكبر البدو بها والقرى ناوين ما ننكائن واستقر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر أوتني في كولاه عادة علي مرا مرة بعد مر كنت تعلمت بأهارها عن زيد زيد وأطايا عمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر فقلت يبني الله أن درزا ودرز لك وياتي بدر فناب عن عشرة واحد وشاء الاستغناء بحادي عشر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر واليوم إذ عينتكم ها هنا فلست بعد العين أبكي الأثر من أما كل رغبة فيكم يصبر وأيا تنصروه انتصر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر وصامحوني إنها أغرت من ذي مروءة مدينة أهر من فك ينهل عليه الندر منكم كما ينهل ماء المدر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر ولم يزل يشكركم كلما منكم تكرر صخاء شكر أمارك الله لنا مرشدا ودام عزكم لنا واستقر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مذاب الحج والمؤتمر كبي الديار وسل عن السباقي كبي الديار وسل عن السباقي ما بين مستسقيهم والساقي كبي الديار وسل عن السباقي وبؤوسهم وشرابهم والمنتدى ثم النجيم يا حاسن الأخلاق كبي الديار وسل
صل على سباقي والوالد المورود كل انقلم طول سبيله لم يبق منهم باقي يبيدي ايو صل على سباقي قابت بحيرتهم ونار القبس قاد بأتوث ودورهم بمحاقي يبيدي ايو صل على سباقي قابت بحيرتهم ونار القبس قاد بأتوث ودورهم بمحاقي يبيدي ايو صل على سباقي أفلا النجوم هدى فما من مهتد إلا بهد من أبي إسحاق يبيدي ايو صل على سباقي بحر العلوم وقطب دائرة البنا نور الزمان وسابق السباقي يبيدي ايو صل على سباقي نسكت به آياتهم آياته لا نسكت كلها بقى الباقي يبيدي ايو صل على سباقي شمس الطريق دليلها خريتها ومحط سالكها بدون شقاقي يبيدي ايو صل على سباقي كأس الشراب رحيقه المكتوم ثم نديمه كل الندم ساقي يبيدي ايو صل على سباقي فالزمه معه اخيا واقتبس الهدى واستشف من بلواك بالترياقي يبيدي ايو صل على سباقي ان كان قد سبقوه وقتا غرغدا في فيضه اقل الالي راقي يبيدي ايو صل على سباقي ان كان نسيتم اما قدرا في المئات من السنين لغير ذا الفواقي يبيدي ايو صل على سباقي فبيوضه اسراره بايسر الايام اما سائر الافاق يبيدي ايو صل على سباقي عربا وعنما بالمشارق والمغارب قلدوا لنوره البراقي يبيدي ايو صل على سباقي ان كان ارشد غيره تلميذه بتقشف وتصفح الاوراق يبيدي ايو صل على سباقي مع خلوه في مده ممدوده هذا هداه بحضرة الإدلاك يبيدي ايو صل على سباقي ان كان بالابدان سير مريدهم فمريد ذا بالقلب ذو استفاق يبيدي ايو صل على سباقي ان كان بالافاق آية غيره فمريد ذا بالحاك ذو استقراق يبيدي ايو صل على سباقي النفس تلك هي المراد فان صفات يسري الصفاء لسائر الاعراق يبيدي ايو صل على سباقي ان كان في الكون المجازي كشفهم فمريد هذا الغوص ان ذواقي يبيدي ايو صل على سباقي بل في الاسامي والصفات لكشف تلميذ له ومراتب الخلاق يبيدي ايو صل على سباقي ان كان معهم بالعيان كرامتهم فلنا الاله اجل للمشتاق يبيدي ايو صل على سباقي ان كان لغير محاق اول فلنا فناءات ورا استمحاق يبيدي ايو صل على سباقي فتحت مغاليق النفوس بفيضه في سيره وسره المحاكي يبيدي ايو صل على سباقي بل فتح شرعا شرائع مله الاسلام كي ترقى الى استلحاق يبيدي ايو صل على سباقي بالروح ذاك ميسر بوصول ابراهيم قد برحاءة العشاق يبيدي ايو صل على سباقي ناموا وما نام الفؤاد له اجل لكماله ولجمعه الفراق يبيدي ايو صل على سباقي عرش الحقائق برزك في برزك في برزك هو منتهى الثواق يبيدي ايو صل على سباقي صاحي ومصطدم بان واحد يرقى يرقي للرقائق راقي يبيدي ايو صل على سباقي ساوقت بروها مهد الامه كالمدر لا يدرى اجل خلاقي يبيدي ايو صل على سباقي في اول ذا الخير او في اخر قد قاله الراقي فويك براقي يبيدي ايو صل على سباقي خيرية الطرفين كالدام البتم ففهم هدي تودى ذوي الاذواق يبيدي ايو صل على سباقي والثالث فهم في القرون بقوله خير القرون لظاهر المصداق يبيدي ايو صل على سباقي فاليوم قد ورث الاله الارض صاحي ومن عليها الكل ذو ادراك يبيدي ايو صل على سباقي نوعا وكرها وجز الختم التجاني في ضمان الواهب الخلاق يبيدي ايو صل على سباقي فعلى يدي هذا الخليفه قد اتى تحقيق هذا الارث باستحقاق يبيدي ايو صل على سباقي لا ترى شيخا سواه وقبل لا فيض يقاس بيضه الدفاقي يبيدي ايو صل على سباقي ورس
ليس الختام مع الختام فالختمه لا ختم يختم كتم ذا البشراق كبير ديار وسل عن السباق فيه يتم الفتح ثم بفتحه فتح البلاد وسائر الأغلاق كبير ديار وسل عن السباق فالحب يا ضا والبقيض مسلم نهر عليه وجارع القساق كبير ديار وسل عن السباق متجرب كأسا وليس يسيبه والموت جاء من سائر الآفاق كبير ديار وسل عن السباق رغم عليه الفيض أما وأهله والشيخ يالو في المقام الراقي كبير ديار وسل عن السباق وصوه هاه بالأخوة حقها لتواجد الربع لبان وفاق كبير ديار وسل عن السباق حصل التعارف والتآلف والتزاور بين أحباب ذوي إرفاق كبير ديار وسل عن السباق فاليوم باب الفتح باب واحد متفرع يهدي بغير مشاق كبير ديار وسل عن السباق شمس الهدى طلعت بمغربها فنار الجو بالأذكار والأشواق كبير ديار وسل عن السباق شرح الصدور بلب لب لم يكن قنيل قبل ولو بالاستنشاق كبير ديار وسل عن السباق باب به الأبواب زمته إن لزمت وتبتدى من ربقة الإملاق كبير ديار وسل عن السباق فطاله لله لا تشرب به شيئا تكس بما نوي العرزاق كبير ديار وسل عن السباق يا رب بالذات العلية لاسمها وبسر سر سر في استبتاق كبير ديار وسل عن السباق أبتى فتوح العارفين بأذنا لختامنا بالعود والميثاق كبير ديار وسل عن السباق ولتشفنا ولتكفنا فينا ولتوتنا وكشف لنا ما همنا يا واقي كبير ديار وسل على السباق يا رب صل على النبي وآله والصحب والتالي ليوم تلاقي كبير ديار وسل على السباق ما فاح صب بالمدائه أحمد كبير ديار وسل على السباق كبير ديار وسل على السباق يم مدينة كولك وتبمخي أبيرها تظفر وتظفو وتمكي يا من مدينة قولك وتضمكي بعبيرها تظفر وتظفو وتشمكي يا من مدينة قولك وتضمكي بأبيرها تظفر وتظفو وتمكي يا من مدينة قولك وتضمكي بعبيرها تظفر وتظفو وتشمكي وقصد ضريح المكرمات وقف به واستجدر ربك عنده واستصرخي يا من مدينة قولك وتضمخي بعبيرها تصف وتسك وتشمخي وذك له صبا لم يدري ما ينتابه غير الأليم المسرخي يا من مدينة قولك وتضمخي بعبيرها تصف وتسك وتشمخي ألف مريض مبلس نائم عن الأوطان والأحباب والأب والأخي يا من مدينة قولك وتضمخي بعبيرها تزفى وتزفى وتشمكي لم يدر ممون اللغات وأهله ودياره أن آمن الفيف السخي يا من مدينة كونك وتضمخي بعبيرها تزفى وتزفى وتشمكي عجبا له يرجي المقالب كلها أعجب بها لتزل غريب وأرقي يا من مدينة كونك وتضمخي بعبيرها تزفى وتزفى وتشمكي لكنه يرجو التي يرجو من بركات من أعلى مدينة كولك يا من مدينة كولك وتضمك بعبيرها تزفى وتسف وتشمخ باب المدالب والمواهب ملجئ دنيا وفي الأخرى وحال البرزكي يا من مدينة كولك وتضمك بعبيرها تزفى وتسف وتشمخ شيخي أبي إسحاق من قضى الله كل الشيوخ وكل أنت أشمقي يا من مدينة كولك وتضمخي بعبيرها تزفر وتسب وتشمخي شيخي أبو
نفسها قرين وتقوم بما ترجو سريعا في الإله وترسكي يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تسقى وتسقى وتشمخي قص الإله به مدينتك لك مع الكمال ومصطفى هو لكك يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تسقى وتسقى وتشمخي يمي وتغفر بالمطالب كلها رقم الحسود ورغم كل موفك يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي يمي مدينتك لك تلجأ إلى كنز السعادة والعلوم الأرزك يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي يمي مدينتك لك تلجأ إلى كنز السعادة والعلوم الأرزك يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي يمي مدينتك لك تلجأ إلى سر الحقائق والكمال الأرسكي يمي مدينتك لك وتضمكي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي يمي مدينتك لك تلجأ إلى ذاك المميت الناصح لابن السكي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي شيك المشائك ما جني سر الذي ظهر الزرى شرفا ولم يتبذكي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي شيك أبي إسحاق من قبع الله كل الشيوخ وكل أنف أشمكي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي فقد له سعداؤه تبعا وجابه كل جو الاكتفاء وسربكي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي فقد ظهورا قائدين جميعهم مددا وإذا ظاهرا لم ييسكي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي غرورا لعالم الكرام وهجة مصلى لكل موجه ومؤركي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي سردي جبي في باره وأرف فؤادي في شظاه وطمك يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي وقس الوجود بالولاء ولائه حتى أرى بالإثم غير ملنخي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي صلى الإله على النبي محمد ما دام شرع المصطفى لم ينسخي يمي مدينتك لك وتضمخي بعبيرها تزفى وتصف وتشمخي إب بالضريح ودربه وتعرضي أمام ذاك المنتقى للسر والمدد الأجل الأمهضي إب بالضريح ودربه وتعرضي إن تنقضي الأيام منه صورة فهو المبيد وفيضه لا ينقضي إب بالضريح ودربه وتعرضي إب بالضريح ضريح كل كرامة وسيادة من طوله لا يقضي إب بالضريح ودربه وتعرضي تلك السيادة ما بطل خبر الذي نعني به الجم الطويل المنهضي إن بضريه ودربه وتعودي أبقى المحب سعادة بأريجه وهو الوبال على الشقي المبيض إن بضريه ودربه وتعودي إن
طريه لدى مدينتك ولكن بيت الكمال وبابه المتعرض بطريه ودربه وتعرضي عملي أبا إسحاقها أنا أرتجي من فيدك الجاري نجاح تعرضي بطريه ودربه وتعرضي أهدي إليكم من وقدك تهية من ناظه خلف مشروق ممرضي بطريه ودربه وتعرضي به الأقدار منذ ليال لم يدر ما مجزاه أو ما يقتضي بطريه ودربه وتعرضي لكنه ألف البهاء مسبقا من واهب أم من دعا لم يرضي بطريه ودربه وتعرضي يهب الكثير ويرحم الضعفاء ويجفي السقم دون تكلف وتقبضي بطريه ودربه وتعرضي ويقرب العبد الدليل تفضلا منه ويرفعه لعلى من رضي بطريه ودربه وتعرضي يا سيد اشفع لي لديه لعلني اجد المراد بوجهك العالي الوضي بطريه ودربه وتعرضي سبحان من جمع المحامد كلها في وصفك السامي ومنهجك الرضي بطريه ودربه وتعرضي وتوى النوى عمن يحبك دائما وأقامه فيما يحب ويرتضي بطريه ودربه وتعرضي وسقاه من ضنء الحقيقة شربة من ياس منها يستئد وينهضي بطريه ودربه وتعرضي وعلى الشكي قضى ببغضك إنه من يشقى يعجل عنه معك ويبغضي بطريه ودربه وتعرضي ثم الصلاة على النبي المرتضى من ربه الهادي الكريم المرتضي بطريه ودربه وتعرضي الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله من بعد ما ضاقت القبر بما رهب على الذي حمل فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله وبعدما زنت العادة الظنون بنا واستبشر الحسد فالحمد لله فالحمد لله ما كنا نؤمله هذاه بيننا فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله رميم أعظمنا فالحمد لله هزاؤه منتهى المامول أجمعه والقصد والمبتغى فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله هذا الكريم الرحيم الحلو مندقه والعظم منظره فالحمد لله طاعت بقلعته الكبراء وابتهجر به وتهب به فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله يداه مبسوطتان دار سيفهما يروي الملا والقرى فالحمد لله قيت البلاد إذا ضن السماء به والخصب إن أمحلت فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله من جوده تبس ساح الحياة وهدى بهديه من هدى فالحمد لله آية الشريعة إذ ماتت وشيدها رقم اتباع الهوى فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله وأظهر الحق حقا غير ملتبس صاف بلاد نسم فالحمد لله إن تنف من حجه تركب على سنن إلا ضام يصحبه فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله قال صوابا كله حكم أو خط ضال البدا فالحمد لله والملة السمحة البيضاء طريقته والعلم هرفته فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله والصدق لاجته والحق ببيضاء
كنيته والحلم شيمته فالحمد لله والذكر فطرته والبذل منيته والعفو عادته فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله رقت طبيعته راقت خليقته لذت فكاهته فالحمد لله كل الأنام له من وسع رحمته والدنيته به فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله السلطان يرحمه والجار يكرمه والعاب يستره فالحمد لله وابن السبيل ينسيه أهبته بذلا وأوطانه فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله والخائف المبلس الجاني يؤمنه حتى يرى آمنا فالحمد لله والجاهل الأبلد الكسلان يملأه علما بلا نصب فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله بسر فاقتهم فالحمد لله ياتون من كل فج شيعا جددا والقلب متحد فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله فيرجعون بعلامة تؤمله منه مطامئهم فالحمد لله يري الإداج على ما يهون من حسد ليشكروا حاجهم فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع يا سب الجاهل المغرور أن له نفعا بهيكله فالحمد لله والجمر يعلم أن النفع منفجر إليه من سيبه فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله وصاله لا يفي رق بإدتها ولا الحسى والحياة فالحمد لله أما محبته الهادي فكم أجزهم حيران أن وصفها فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله أما محبته الهادي فكم أجزهم حيران أن وصفها فالحمد لله صلى عليه الذي بالحق أرسله إلى الورى رامة فالحمد لله الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله صلي على سيدنا محمد الباري